سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي. جيت اليوم وجبت لكم هذا النوع من ال sablé، sablé au chocolat prestige. نتمنى تجربوا خياتي وينال اعجابكم. Bien sûr ما تنساوش كالعادة subscribe، like وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. نجيو directement للمقادير وطريقه التحضير. استعملت في هذه الحلوى 250 غرام زبدة طريه، bien sûr انا دائما نستعمل ماني. ضفت على هذيك الزبدة 200 غرام سكر عادي، ماشي سكر ناعم، يعني سكر normal عادي كما راكم تشاهدوا. نضيف عليهم 125 غرام كاوكاو مرحي. وعلى هذيك المقادير bien sûr نضيفو 125 غرام حلوة الترك. هذه الحلوة تجي حلوة الترك، قطعت لي بنة يعني ما شاء الله، طلقت لي عفوا. نخلط كامل هذوك المقادير مع بعض كما راكم تشاهدوا، يعني نمزجهم مع بعض حتى يعني ينسجموا لي. هذه الحلوة بزاف بنينه، ويعني احنا كما قلت لكم نحبوا حلويات تاع الشوكولا. جربوا هذه الوصفة خياتي ولا vraiment vraiment شابه بنينه يعني ما شاء الله. ضفت على هذوك المقادير حبه بيض، ولا تحبي ضيفي حبه بيض وصفار بيضة كيما حبيتي. ونجي نضيف ملعقة صغيرة فانيليا. نكمل يعني نمزج هذوك المقادير كامل مع بعض. ومن بعد نجيبو الفرينة ورشه خميره كيميائية. الفرينة استعملت واحد 500 غرام، يعني تحبي توزنيها. اذا يعني كنتي خايفة من la pâte تجيك يابسة وزني خير باش يعني la pâte تجيك طرية، باش الحلوة ديالك ما تجيش يابسة. لاحظوا راني نغربلها، toujours نقولكم غربلوا الفرينة. نغربل يعني ونبدا نطم غير بالعقل كما راكم تشاهدوا حتى نتحصل على une pâte تكون bien sûr متماسكة يعني وماشي يابسة. كما راكم يعني تلاحظوا رانا مع حلويات العيد، ان شاء الله يعني نعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. ومازلت يعني نخدم معكم العديد من الحلويات السهلة والبسيطه. و toujours نقولكم يعني اللي راكي قادرة ديريها ديريها، فرحي بها وليداتك، العائلة ديالك. على بالي يعني الدوزان راه غالي، mais bon الواحد يدير شوي شوي باش يعني نهار العيد يشبع. هذيك la pâte خليتها ريحت واحد نص ساعة، ومن بعد نجي كما راكم تشاهدوا بسطتها فوق كيس بلاستيكي وفتحتها بالحلال. ونجي الان نطبع. انا يعني درت ثلاث اشكال، قلب، دائرة، ودرت carré. وكل يعني طابع كيفاش شبحته في la fin. لاحظوا كما قلت لكم اي وحده يعني راهي حابة وصفه ولا تحطها لي في les commentaires وراح ان شاء الله نديرها معاكم. لاحظوا كيفاش راني نطبع يعني، ومن بعد نرفد بهذاك ال sachet راح يساعدني يعني باش نرفد الحبات ديالي، وثاني راح يجوني كامل على قيس يعني la forme ديالهم. لاحظوا الان نكون شعلت الفرن على درجه حرارة 180. Bon بعد ما طابت لي الحلوة تاع نهار اليوم، شوفوا كيفاش جاتني، يعني بقات على حالها. نجيب هذيك واحد ال caprice كنت شريتها، لاحظوا caprice caramel بزاف بنينه، هي اللي درتها في يعني لصقت بها الصابلي تاع نهار اليوم. نلصق يعني كامل هذيك الصابلي. لاحظوا راح نوري لكم كيفاش لصقت، surtout هذوك تاع القلوبه درتهم يعني شكل شباب. كان عندي يعني القلب الكبير والصغير، كنت يعني القلوب هذوك الصغار حبيت نزين بيهم، و vraiment يعني الشكل خرج لي كما كنت حابة. راهم يعني متواجدين هذو الطوابع في الحوانت، يعني حتى تلقاوهم اذا حبيتي يعني ديري الشكل كما ديالي. اذا يعني كنتي حابة شكل اخر راه معليش. لاحظوا دوك نوريكم تاع القلب كيفاش يعني شكلته. شوف جبت التوف هذيك عفوا ال caprice في هذاك القلب الصغير ولصقته في القلب الكبير، ومن بعد نزيد نلصق قلب كبير مع قلب كبير. Je pense راكو فهمتوني. و bien sûr كنت حطيت الشوكولا ديالي يعني تذوب. انا toujours نستعمل الوجدان بالحليب، نحطها تذوب فوق النار، ومن بعد غير تذوب لي نزيد 3 حتى 4 ملاعق زيت، نخلطها مليح، ومن بعد نجي يعني نطلي الحلوى تاع نهار اليوم. شوفوا الله الله كيفاش راني نطلي، ونحطها فوق papier cuisson باش يعني تنشف لي. وتم تم نشفت. انا كنت يعني نحط في الثلاجة باش يعني كملت la décoration. انا نحب كي نبدا حاجة جو ثم ثم يعني نكملها على جيه، ما نبقاش نخليه حتى من بعد ولا. Bien sûr نطلي كامل حبات الكاطو ديالي ونجي يعني نوريكم الديكور. بعد يعني ما كملت طليت كامل الحبات، نجيو الان bien sûr كما قلت لكم للديكور. نوريكم هذيك الحبة كي يعني طليتها كيفاش خرجت لي، ولا vraiment جاني ما شاء الله. كمل يعني نطليهم كامل ونجيو الان للتزيين. Bien sûr وكما نقول لكم دائما التزيين يبقى اختياري، انت واش كان عندك. نجو نزين الله، ولا vraiment هذه الحلوة يعني جاتني ما شاء الله، غير يعني جربوها خياتي. وتقطع يعني قطعت لي 40 حبه، يعني vraiment يعني جاتني كمية ما شاء الله. جربوها خياتي، يعني ما راكمش رايحين تندموا على الوصفة هذه. خرجت لي يعني بنينه وقطعت لي يعني صح فيها شوية تعب شوية خدمة، بصح واش تحمر الوجه، يعني تحطيها فوق الطابله تاعك نهار العيد، vraiment يعني تفرحي بها اطفالك. انا surtout الاطفال نبغي نفرح الاطفال هما الصح، parce que العيد عيد الفطر العيد ديالهم. لاحظوا لصقت حبه جوز من الفوق، ومن بعد نجو نشبحو هذاك القلب. راني وريت لكم يعني في ثلاثة كيفاش ديكوريتهم. جبت ريشه و يعني حطيت chocolat à tartiner، ولا تحبي المعجون بالمعجون ديري فوق هذاك القلب، وتجيبي هذاك سكر diamant يعني وتغطسيه فيه، vraiment مدلي شكل ما شاء الله. تحبي هذا سكر diamant يعني تشري بالميزان. شوفوا دوك نزيد ندير له parce que شوية متعمرتليش، ونكمل يعني نزين الشكل الدائري اللي كنت شريت له un moule silicone. هذوك راهم يعني يتباعوا في الاسواق ديالنا، راني مكتوب فيهم عيد سعيد عيد مبارك. شوفوا يعني عاود ستيكيتو. نكون déjà ذوبت شوكولا سوداء bien sûr الوجدان، ونعمر بها هذاك le moule اللي راني يعني نوري لكم بالتفصيل الخدمة كيفاش خدمت. شوفوا ندخلو ال congélateur، قلت لكم واحد 2 minutes ونجي نديموليه. شوفوا ومن بعد نجيب nacré doré سائل، او يتباع يعني دوك واجد سائل، كان بكري يعني كان غير هذاك الناشف وديتو غير من الفوق هكا باش تبان هذيك الكتبة عيد مبارك. وبهذا يعني نكونوا كملنا الديكور تاع الحلوة ديالنا. خليتهم يعني نشفوا مليح، درتهم في الثلاجة شدوا رواحهم مليح، ومن بعد درتهم في ال plissé باش يعني نقدم. نكونوا لحقنا نهاية la vidéo. نتمنى خياتي الحلوة تاع نهار اليوم تكون نالت اعجابكم، نتمنى تجربوها. ان شاء الله يعني صحة عيدكم وصحة فطوركم صحة رمضانكم. ما تنساوش bien sûr كالعادة subscribe like وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، وان شاء الله مازال العديد من الوصفات اللي راح يعني نبهركم بها. شوفوا الله يبارك الحلوة شحال جاتني شابه، جاتني ما شاء الله. جربوها خياتي ما راكمش رايحين تندموا على الوصفة. والديكور يعني bien sûr زيني على حساب القدرات ديالك. مع السلامة في وصفات أخرى إن شاء الله.